معنا. ايش رايك؟ بدنا نبيض وجهنا. فهمت علي؟ حماتي اللي انت حياتي ضيف ضيف الله. فهمت علي شلون؟ وجهك ابيض تمام. يوم يوم وجهك ابيض ماما. عمي يعني ما تاكل اذا صرت ايطالي يعني، عرفت فهمت علي؟ لبس لي ايطالي يا هون عمري. فانت يعني شوف. على العين والراس بايطاليا. إذا انت بدك- بتضلك سوري وابن الدير وزلمه الدير واهل الكرم واهل الجود، فهمت؟ اهل ترود الباميه انتم عمي. اذا جايك ضيف تذبح له خروف، انت نحن ما بدنا ذابحين له خروف. تمام هذول تمام عمي. حبيبي يا عمي انت اذا ناوي من عاداتكم وتقاليدكم اهل الدير اول ما ذبيحة فورا. يا عمي. مزبوط. إيه. نحن ما بدنا ذابحين ذبيحة يا عمي. حبيبي انت بدك تعمل له ضيف بس لحمه يعني؟ والله ما بعرف. استغفر الله العظيم. امي اللحمة ما رح تلتها هيك من تحت شوي تنحط لا. تحت ورق. ما بس جيبوا لي عبوة بدي افخخ حالي. لا لا ما بس. جيبوا لي ما حزام شايف ناسف، ريشة. بدي افخخ حالي، انا بدي افجر حالي هون فيها بالبيت. منيح. شو؟ على الكتف. حبيبتي هاي بتدوب، هاي على النار، هاي انسي انسى غرامك راح. ايوه. ايوه. طيب انا خليني اسخن مي كمان نشغل. ايوه حماتي، يلا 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 يلا. وهي اللية كمان وصلت مشان ناكل لية وننام البرية عمي. اي يلا. ايوه حماتي اللي انت حياتي، الله لا يحرمنا الجمال سيدي ومولاي، الله يرزقكم ويرزقنا يا رب. يلا حبيبتي. ايوه حماتي، الله لا يحرمني جمالك وشعراتك الرومانية يا حماتي. بضل بحوص حواليكم، انا ما بحسب فلة المطبخ. طب هلا مين بده يراقبه بالليل اليبرق؟ شو رايك كزدوره نلف شو رايك نطلع ننزل اسفنجي؟ نرجع عرسان وقت نمنع اسفنجه صغيرة. ايه معلش، بس هلا ما ننام ارجع عرسان ابدا. والله انا مننوش والله، بدي متابع قديم، يمكن حكينا شهر كامل نمنع اسفنجه. هي هيك تشكي بنقول لها او شيء. من هون لحد هون بهذا العرض تقريبا، لا اقل، عرضها 80، نمنع عليها قطعة تحت شهر. كانت حامل لسه بمريم. طبعا تمرق بظروف اخي، تمرق بظروف، بس تصبر الله بيوفقك. طبعا. اذا كان في هذا بوري الصوبيا اللي مارق هيك بنص الصالون عندي، هذا كثير كنت بحبه. ييه لسه لما ركب هذا له قصة ثانية. الصوبا لما ركبناها يا ويلي شو اكلت برد. كنا نعمل عليها دبس بندورة ودبس فليفله، زعتر، شايفه؟ اشياء كثير، الشاي. انا اكثر شيء كنت احب بوري الصوبيا هذا اللي مرق بنص الصالون وطالع، والدخنه عم تطلع عند جاري، وجاري عم ينزل الدخنه لعندي. ووقتها اجى بوقتها في حدا ساعدك بالهي؟ بس ثواني اخذتني بالعبطه. لا بعد اذنك حماتي اللي انت حياتي، طيت بذكرياتي. شيلي. ليش؟ طيت بالذكريات، ما عاد بدي ذكريات. حماتي اللي انت حياتي، الله لا يحرمني الجمال سيدي ومولاي. بدي فخر حالي بعده اسحب القنبلة بعده علي ما علي بصير مجرم حرب. حماتي بسيطة حماتي. فهمت علي؟ انت هتعاديني، انت عم تعاديني. يعني الحلال يا رب. نصيحة لوجه العادي الكل ولا تعاديني. انا اذا عاديتيني مشكلة يا حماتي، بتعرفيني ما بنام هيك بدون يعني، عرفتي؟ يعني انا مثل الهي بعد 40 سنة باخذ بتاري واقول استعجلت. عمري هلا المهم يعني مشان الورق اول شيء ياخذوا راحته بالطبخ. هلا عند ايه؟ ايه اللحمة كثير. اللحمة كثير. بدك تعمل منسف. عمري لازمتنا اسمعني شوي. يا رب. بتذكر اول مرة شو بس تياكلوا راح انام. والله بكره انا بدي اخذ دور ابو عنتر، بدي اكتب هون عزيز، اكتب باطل يا باطل، عرفت؟ بتذكر ابو عنتر؟ يا باطل يا باطل، يا زمن وحركات. حماتي بنرجع لموضوعنا. انتم كل شوي بكون عم بحكي بشيء بياخذوني على شيء، بكون عم قص شعر بصير عم قلع راس. بس دقيقة شوي حماتي. بتذكر اول مرة؟ ما بدي اتذكر ذكرياتي انا ما عندي. اول مرة طبخت لك يبرق، تتذكر نزلت؟ متذكر متذكر. كان برد. متذكر. رحنا كان تحدي. متذكر حبيبتي. متذكر يا عمري كيف متذكر. طلعت وقالت؟ اي اي. وبعثت لها لامك قلت لها شوفي يوم، شوفي يوم انا غير شكل كان. ليش ما حكيت انا يعني ما بعرف اقلد اللهجة مزبوط بس يعني متذكر. والله متذكر. قلت لك بعرف اطبخ يبرق. والله طبختيها بوقتها، طبختها يا جماعة طبخه.